بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي الطلبة، أعزائي الطالبات، يسعدني أن ألتقي معكم مجددا في إطار هذه الحصة المخصصة لوحدة المصطلحات القانونية بالنسبة لسداسية الأولى القسم الفرنسي. إذا تناولنا أعزائي الطلبة في الحصص السابقة كل من القاعدة القانونية وخصائصها، تناولنا فروع القانون بمختلفها، فروع القانون الوطني وفروع القانون الدولي، من قانون عام، قانون خاص، وقانون مختلط، معاهدات، وكل المواثيق الدولية التي تم تناولها في السابق. تناولنا أيضا مصادر القانون، المصادر المكتوبة والمصادر غير المكتوبة. الآن أو اليوم سوف نتناول موضوع جديد ذات خصوصية أو يعد ضابط من الضوابط التي تقوم حول القانون أو القاعدة القانونية. موضوعنا اليوم هو التسلسل الهرمي للقواعد القانونية، أو الضابط أو المعيار الذي يحدد ترتيب القواعد القانونية، la hiérarchie des normes juridiques. بداية، قبل أن أقدم لكم التسلسل الهرمي كما هو عليه الأمر في القانون الوطني، لا بد وأن نحيط ببعض المفردات والمصطلحات القانونية، حيث يتعلق الأمر بالتسلسل الهرمي، la hiérarchie، les normes، المعايير أو القاعدة، ثم المعايير أو التسلسل الهرمي للقاعدة القانونية في القانون الوطني. التسلسل الهرمي، la hiérarchie ou bien l'hiérarchie, dans son sens original, أو من حيث مفهومها الأصلي، التسلسل الهرمي désigne l'ordre et la subordination، بمعنى الترتيب والتبعية، يقصد به الترتيب والتبعية، la subordination des différents niveaux de l'organisation، بالنسبة لمختلف المستويات المتعلقة بالقانون أو الأجهزة القانونية. étendue à l'organisation de tout groupe humain ou animal, la hiérarchie est l'ordonnancement de ce groupe tel que chacun de ses membres est subordonné à un autre qui le précède bien sûr dans l'hiérarchie. Elle définit l'échelle des pouvoirs des statuts. إذا يمتد تنظيم هذه المجموعات، سواء تعلق الأمر بمجموعات بشرية أو مجموعات حيوانية إلى غير ذلك. التسلسل الهرمي هو ترتيب هذه المجموعة بحسب يكون كل عضو من أعضائها تابعا لمجموعة أخرى، أي تلك التي سبقتها في التسلسل الهرمي. إذن إنه يحدد حجم القوى والأوضاع، les statuts et les pouvoirs. مثال، par exemple l'hiérarchie militaire, l'hiérarchie des pouvoirs, la hiérarchie en entreprise إلى غير ذلك. التسلسل سواء من حيث التنظيم العسكري أو من حيث السلطات les pouvoirs، أو من حيث les entreprises الشركات بمعنى التسلسل الرئاسي إلى غير ذلك. Une hiérarchie est aussi la répartition des éléments d'un ensemble selon une progression établie à partir de normes déterminées. إذن التسلسل الهرمي هو أيضا توزيع عناصر مجموعة وفقا لتقدم تم إنشاؤه ووفقا لمعايير معينة. القاعدة، la norme أو المعيار. La norme a plusieurs sens. هناك ثلاث معان أو ثلاث مفاهيم للقاعدة. Sens 1, en géométrie, la norme est la généralisation de la notion de longueur à un vecteur de l'espace physique. Sens 2, une norme est un ensemble de caractéristiques décrivant et régissant un domaine particulier, un objet, un produit, un être, etc. Au sens 3, une norme est une règle, une loi auquel on doit se conformer. On doit se conformer. La norme est l'ensemble des règles de conduite qui convient de suivre au sein d'un groupe social. إذن
لا نورم القاعدة على المستوى القانوني. لا نورم المعيار أو القاعدة هو القانون الذي يجب الالتزام به، والمعيار في هذا الشأن هو مجموعة قواعد السلوك التي يجب اتباعها داخل مجموعة اجتماعية أو داخل المجتمع بصفة عامة. هناك مصطلح آخر يتم استعماله عند تعرضنا لهذا الموضوع، وهو موضوع التسلسل الهرمي للقواعد القانونية، وهو المعيار الأعلى، la norme suprême، المعيار الأعلى. Dans un système hiérarchisé de normes juridiques، في نظام هرمي للمعايير أو القواعد القانونية، on appelle norme suprême celle qui se trouve au-dessus de toutes les autres. القاعدة العليا هي القاعدة التي يعتمد عليها لصحة جميع المعايير الأخرى، بمعنى هي التي تفوق جميع القواعد القانونية الأخرى. C'est sur elle que se fonde la validité de toutes les autres normes. بناء على هذه القاعدة التي تعتبر هي القاعدة الأعلى أو المعيار الأعلى، تبنى صحة جميع القواعد القانونية التي تأتي تحتها أو التي تأتي بعدها من حيث الترتيب. La hiérarchie des normes peut varier selon les pays. يمكن للتسلسل الهرمي للمعايير أو للقواعد القانونية أن يختلف من بلد إلى آخر. Par exemple en France، على سبيل المثال في فرنسا، la constitution ou plutôt le bloc constitutionnel الدستور، أو بإن صح القول أو بمفهوم أدق الكتلة الدستورية est la norme suprême، هي المعيار الأعلى أو الأسمى. Mais au Maroc en théorie، لكن في المغرب انطلاقا من الجانب النظري، les conventions internationales المواثيق الدولية أو المعاهدات الدولية ont la primauté sur le droit interne du pays. إذن المعاهدات الدولية تسمو عن القواعد القانونية أو القوانين الداخلية الوطنية. Préambule de la constitution marocaine de 2011، وذلك حسب ديباجة الدستور، la préambule de la constitution marocaine. انطلاقا من ديباجة الدستور 2011 المغربي، فإنه ينص على أن المواثيق الدولية هي التي تسمو عن جميع القوانين الدولية. إذن المعاهدات الدولية انطلاقا من ديباجة الدستور المغربي 2011 تنص على أن المواثيق الدولية هي المعيار الأعلى أو القاعدة الأعلى التي تسمو على جميع القواعد القانونية. Mais malgré ce que laisse penser cet extrait de préambule de la constitution marocaine, il reste tout de même une certaine ambiguïté quant à la hiérarchie des normes au Maroc. يبقى نوع من الغموض رغم تنصيص ديباجة الدستور على هذا الشأن، على سمو الاتفاقيات الدولية على القوانين الداخلية ومن بينها أيضا الدستور، فإنه يبقى هناك غموض من حيث اعتبار هذه الاتفاقية الدولية أسمى أو معيارا أسمى أو معيار أعلى، une norme suprême في القانون المغربي. En France، في حين في فرنسا، la constitution est la norme suprême، الدستور هو المعيار الأعلى. sa position au sommet، يخوض دائما موقعه يكون دائما في أعلى التسلسل الهرمي، au sommet de la hiérarchie، est garantie par le contrôle de constitutionnalité qui s'assure que toutes les conventions et traités internationaux, les lois et règlements lui sont conformes. إذن في فرنسا الدستور هو القاعدة العليا، موقعها يأتي دائما في أعلى التسلسل الهرمي، وذلك مضمون من خلال التحقق من دستورية الدستور، والذي يضمن امتثال جميع الاتفاقيات الدولية والمعاهدات والقوانين واللوائح، حيث يتم توفير هذه الوظيفة من قبل المجلس الدستوري في فرنسا. أذكر على أن دائما الدستور في فرنسا يعتبر القاعدة الأسمى أو القاعدة العليا، la norme suprême، وجميع
القواعد القانونية، سواء تعلق الأمر باتفاقيات دولية أو معاهدات أو قوانين أو لوائح دولية إلى غير ذلك، ينبغي عليها أن تمتثل بقواعد الدستور الفرنسي. Ainsi, on commence par définir la hiérarchie des normes, puis nous intéresser à la hiérarchie des normes en général, en parlant notamment de la pyramide de Kelsen. Et pour finir, nous allons nous pencher sur la hiérarchie des normes marocaines et son ambiguïté. صحيح على أن انطلاقا من هذا التقديم سوف نتعرض في البداية للتسلسل الهرمي، la hiérarchie des normes، ثم بعد ذلك la hiérarchie des normes générale عامة، التسلسل الهرمي عامة، بحديثنا أو بتعرضنا للتسلسل الهرمي وفق نظرية كيلسن، ثم بعد ذلك التسلسل الهرمي في القانون المغربي أو في الدولة المغربية. لكن سوف ترون ذلك من خلال جميع الوثائق التي سوف أضعها لكم أو الملفات التي سوف أضعها لكم في المنصة. سأقتصر من خلال هذه الحصة الحديث مباشرة عن المفهوم العام للتسلسل الهرمي للقانون أو للقواعد القانونية، ثم بعد ذلك سوف أركز عن التسلسل الهرمي للقواعد القانونية المغربية. ثم أما بالنسبة لباقي المحاور فسوف تجدونها في الملفات التي سأضعها لكم في المنصة إن شاء الله. Donc la hiérarchie des normes est un classement hiérarchisé de l'ensemble des normes qui composent le système juridique d'un état de droit pour en garantir la cohérence de la vigueur et la vigueur. التسلسل الهرمي للقواعد هو تصنيف هرمي لجميع القواعد التي تشكل النظام القانوني داخل الدولة لسيادة القانون ولضمان الاتساق والدقة في قوانينها أو جميع القوانين التي تشملها هذه الدولة. Elle est fondée sur le principe qu'une norme doit respecter celle du niveau supérieur et la mettre en œuvre en la détaillant. يعتمد المعيار أو يعتمد التسلسل الهرمي للقواعد القانونية على مبدأ وجوب احترام المعيار أو القاعدة الأعلى وتطبيقها بتفصيل أو تفصيل قواعدها القانونية. Dans un conflit de normes، عندما يكون هناك تنازع بين القواعد أو تعارض بين القواعد، elle permet de faire prévaloir la norme de niveau supérieur sur la norme qui lui est subordonnée. إذن عندما يكون هناك تنازع بين القواعد القانونية أو تعارض في محتوياتها، يسمح بجعل المعيار أو القاعدة الأعلى يسود على القاعدة أو المعيار المرتبط به. إذن دائما يتم تطبيق القاعدة أو المعيار الأعلى، la norme suprême. Ainsi, une décision administrative، إذن على سبيل المثال قرار وزاري أو قرار إداري، doit respecter les lois، يجب عليه احترام القانون، les traités internationaux et la constitution. إذن بما أنه يأتي من حيث الترتيب القرارات الإدارية أو القرارات الوزارية تأتي في الترتيب تحت القوانين، فإنه ينبغي عليها أن تحترم ما جاء في القانون، ما جاء في الاتفاقيات الدولية أو المعاهدات الدولية، وما جاء في الدستور باعتباره المعيار الأعلى، la norme suprême. La notion de l'hiérarchie des normes juridiques ne peut prendre tout son sens que si son respect est contrôlé par une juridiction. هذا الاحترام الذي تحدثنا عنه أو احترام القواعد القانونية ذات المعيار الأعلى يتم دائما مراقبته أو الرقابة عليه من خلال قضاء مختص. إذن لا يمكن أن يكون مفهوم التسلسل الهرمي للقواعد القانونية ذا معنى، ولا يمكننا الحديث عن هذا الاحترام لهذه القواعد إلا إذا كان احترامه خاضعا لرقابة جهاز قضائي أو لرقابة القضاء. Le contrôle peut être effectué par exception lors d'un litige précis ou par voie d'action lors de la saisie d'une organisation ou d'un organe spécifique.
le Conseil constitutionnel en France, ou bien ce qu'on appelle la Cour constitutionnelle au Maroc. إذن يمكن أن يتم تحكم بشكل استثنائي في نزاع معين أو من خلال إجراء عند الاستيلاء على هيئة معينة، وهذا الإجراء يتم دائما في إطار المجلس الدستوري في فرنسا والمحكمة الدستورية عندما نتحدث عن المغرب. La Constitution qui institue et organise les différents organes composant l'État est en général considérée comme la norme la plus élevée. يعتبر الدستور الذي ينشئ وينظم مختلف الأجهزة والحقوق والحريات إلى غير ذلك التي تتألف منها الدولة أعلى مستوى أو أسمى قانون في البلاد. La suprématie peut cependant entrer en concurrence avec des règles internationales en Europe. C'est le cas avec la Cour de justice de l'Union européenne, CJUE, et la Cour européenne des droits de l'homme, CEDH, qui donne la primauté aux engagements internationaux. لكن تفوقها sa suprématie أو يعني تفوق القواعد الدستورية يمكن أن ينافس القواعد القانونية كما هو الشأن في أوروبا مع محكمة العدل التابعة للاتحاد الأوروبي والمحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان التي تعطي دائما الأولوية للاتفاقيات الدولية عكس ما هو عليه بالنسبة للقانون المغربي الذي يعطي الأولوية للدستور أو القواعد الدستورية. من خلال هذا التقديم أو تحديد المفاهيم المتعلقة ب لا هيرارشي دي نورم التسلسل الهرمي للقواعد القانونية أو للمعايير المعتمدة في الدولة، سوف ننتقل إلى بعد ذلك أو من خلال هذا التقديم ننتقل إلى مختلف أنواع المعايير أو القواعد القانونية. Quelles sont donc les différentes normes juridiques? La norme en tête de la pyramide est la Constitution. قلنا على أن المعيار الأعلى أو الأسمى يعتبر هو الدستور. Ou dans certains cas le bloc de constitutionnalité أو ما يسمى في بعض الدول أو بعض البلدان المجموعة الدستورية أو الكتلة الدستورية. Par exemple, en France, le bloc de constitutionnalité est constitué de préambules. على سبيل المثال في فرنسا المجموعة الدستورية أو الكتلة الدستورية تتكون من ديباجة la préambule et donc de tous les textes cités dans ce dernier, c'est-à-dire la déclaration des droits يعني تحديد الحقوق des droits de l'homme حقوق الإنسان et du citoyen والأفراد, le préambule de 1946 et la charte de l'environnement de 2004, etc. Des normes juridiques qui sont situées ou bien qui constituent le bloc de constitutionnalité. بمعنى مجموعة من القواعد التي يتكون منها أو تتكون منها المجموعة الدستورية أو الكتلة الدستورية. Au Maroc, seul il n'y a pas de bloc de constitutionnalité. في المغرب ليس هناك مجموعة أو كتلة دستورية، بل يوجد هناك دستور واحد. Seule la constitution compte. Après le bloc de constitutionnalité vient le bloc de légalité المجموعة الشرعية. يعني في بعض القوانين على سبيل المثال القانون الفرنسي يعتمد على الكتلة الدستورية المجموعة الدستورية، ثم بعد ذلك le bloc de légalité المجموعة الشرعية. Ce dernier est constitué de tous les principes auxquels il ne faut pas toucher. يعني يتكون هذه المجموعة أو le bloc de légalité يتكون من مجموعة من المبادئ التي لا ينبغي المساس بها. Les limites de révision de la Constitution بمعنى المعايير أو الحدود التي ينبغي اعتمادها في إطار الدستور. En France, il s'agit par exemple de la République. يعني على سبيل المثال في فرنسا نتحدث عن الجمهورية وليس الملكية. Et au Maroc, il s'agit de l'islam comme religion d'État. وفي المغرب نعتمد على الإسلام كدين الدولة. La monarchie
الملكية et les acquis en matière de liberté individuelle والحريات الفردية. إذن ما يتعلق بالمجموعة الشرعية le bloc de l'égalité يتناول كل المبادئ التي لا ينبغي المساس بها. على سبيل المثال قلنا بأن هذه المجموعة تكون في بعض الدول وليس في جميعها. وعلى سبيل المثال في المغرب المبادئ التي لا ينبغي المساس بها أولا الإسلام باعتباره دين الدولة، ثانيا الملكية la monarchie، ثالثا الحريات الفردية la liberté individuelle. Vient ensuite le bloc conventionnel. إذا لاحظوا معي هناك le bloc constitutionnel المجموعة الدستورية، هناك le bloc de l'égalité الشرعية المجموعة الشرعية. الآن نتحدث عن le bloc conventionnel qui est composé de l'ensemble des traités et autres accords internationaux الذي يتكون من ماذا؟ من مجموعة المعاهدات والمواثيق الدولية. D'après l'article 54 de la Constitution marocaine, si la Cour constitutionnelle saisie par le roi ou le président de la Chambre des représentants, Majlis Nouab, ou le président de la Chambre des conseillers, Majlis al-Mustashariin, ou le 6e des membres de la première chambre, ou le quart des membres de la deuxième chambre, déclare qu'un engagement international comporte une disposition contraire à la Constitution, sa ratification, المصادقة على هذه المعاهدات, ne peut intervenir qu'après la révision de la Constitution. إذن هناك بعض الأجهزة كمجلس النواب مجلس المستشارين وممثليهم ses représentants بعدد معين يقتضيه القانون ينبغي عليهم أن يقوموا بالمصادقة على اتفاقية دولية. إذا كانت تتعارض مع الدستور فإنه ينبغي مراجعة الدستور la révision de la Constitution. Lui succède le bloc de l'égalité qui comprend l'ensemble des lois organiques comme ordinaires. سأنتقل مباشرة لأتعرض إلى المعايير أو التسلسل الهرمي للمعايير القانونية، ولكن سوف أحاول أن أجزئها إلى معايير تتعلق بالمصادر المكتوبة. إذن رأيتم معي لأنه مصادر القانون هناك مصادر مكتوبة ومصادر غير مكتوبة. بالنسبة للمصادر المكتوبة سوف أقوم بترتيبها أو بوضع التسلسل الهرمي لها، ثم بعد ذلك في نهاية أتطرق إلى المعايير أو التسلسل الهرمي للقواعد القانونية الغير مكتوبة. La hiérarchie des normes écrites يأتي في هرم أو في التسلسل الهرمي la norme suprême المعيار الأعلى أو المعيار الأسمى أو القاعدة الأسمى القانون الأسمى في الدولة الدستور la constitution. C'est l'ensemble des règles qui régissent les autorités gouvernementales et montrent comment elles sont établies, les compétences de chacune d'elles, la relation entre elles, puis la relation entre eux et les gouvernés, et établit les garanties de base pour les gouverner. Donc, قلنا الدستور هو مجموعة من القواعد القانونية التي تنظم qui régissent les autorités gouvernementales الأجهزة الحكومية أو التي تحكم الدولة et montre comment elles sont établies وكيف يتم اعتماد هذه الأجهزة أو كيف تشتغل هذه الأجهزة les compétences de chacune d'elles الصلاحيات المخولة لكل جهاز على حدة la relation entre elles العلاقة بين مختلف الأجهزة التي تتكون منها الدولة puis la relation entre eux et les gouvernés علاقتهم بالأفراد أو الأشخاص التي يتم الخضوع لهم les gouvernés et établit les garanties de base pour les gouvernés وتحدد مختلف المبادئ التي ينبغي أن يعتمد عليها الشعب أو الأفراد داخل الدولة. La Constitution a un statut suprême. الدستور له موقع دائما يأتي في أسماء القواعد القانونية هو معيار أعلى أو قاعدة أعلى
car elle est investie d'une autorité institutionnelle لأن لديها صلاحية دستورية. Tandis que d'autres règles émanent d'autorités établies par la Constitution et dont l'existence et la légitimité découlent de la Constitution elle-même. La Constitution et les dispositions constitutionnelles ne sont pas soumises au principe de légitimité. Toutes les autorités de l'État, dont leurs actions sont liées par la Constitution. إذن الدستور هو الذي يضع لنا مختلف الضوابط الدستورية التي ينبغي اعتمادها من طرف الأفراد داخل المجتمع وأيضا من طرف الأجهزة الخاضعة لهذه الدولة. إذن الدستور هو مجموع القواعد التي تنظم سلطات الحكم وتبين كيفية تأسيسها واختصاصات كل منها والعلاقة بينها ثم العلاقة بينها وبين المحكومين ويرسي الضمانات الأساسية للمحكومين. الدستور له مكانة سامية لأنه يصدر عن سلطة مؤسسة، أما القواعد الأخرى فتصدر عن سلطات أنشأت الدستور وتستمد وجودها وشرعيتها من الدستور ذاته. لا يخضع الدستور والنصوص الدستورية لمبدأ الشرعية، إذ لا يجوز الدفع بعدم مشروعية نص دستوري بمقولة أنه جاء مخالفا أو يخالف القواعد العدالة أو المبادئ القانون الطبيعي. وينبغي على جميع السلطات التي تنتمي إلى دولة معينة الالتزام بالقواعد الدستورية. يأتي في مرتبة ثانية القانون لا لوا، حيث يعرفه الفقهاء من الزاوية الموضوعية بأنه القواعد العامة المجردة وبأنه القواعد التي يسيطر عليها طابع العمومية عكس القرار الإداري الذي يعتبر ذا طابع فردي. Les juristes le définissent du point de vue objectif comme des règles générales abstraites et comme des règles régies par la nature publique, contrairement à la décision administrative qui est de caractère individuel. ثم بعد القانون هناك القرارات التنظيمية أو اللوائح التنظيمية les règlements، ولقد رأينا ذلك من خلال مصادر القانون عندما تحدثنا عن les règlements الظاهر les décrets الظاهر les décrets et les الظاهر les décrets et les décisions qui sont soumises ou bien admises par l'administration. Ce sont des règles générales et abstraites, des décisions réglementaires et ces décisions sont considérées selon la norme formelle, c'est-à-dire par rapport à leur source. Mais les décisions administratives, selon la norme objective de fond, ce sont des actes légitimes dont les règles ne sont pas tolérées par la généralité de l'abstraction. les règlements اللوائح التنظيمية أو القرارات التنظيمية هي قرارات تضمنت مجموعة من القواعد العامة والمجردة، هي قرارات تنظيمية تعتبر هذه القرارات بالمعيار الشكلي أي بالنظر لمصدرها قرارات إدارية، لكنها بالمعيار الموضوعي المادي تعتبر أعمالا مشروعة لا تسمو قواعدها بالنسبة لباقي القواعد القانونية التي سبق ذكرها وهي الدستور والقانون. يأتي بعد ذلك في محطة رابعة الاجتهاد القضائي لا جوريسبرودونس، حيث ينحصر عمل القاضي في تطبيق أحكام القانون، وقلنا على أن الاجتهاد القضائي يتكون من مجموعة من الأحكام والقرارات التي تصدر عن المحاكم المغربية إلى غير ذلك. إذن هذا فيما يتعلق بالمصادر أو التسلسل الهرمي لقواعد القانونية المكتوبة. قلنا الدستور باعتباره المعيار الأعلى، بعد ذلك القانون، بعده الريغلمون اللوائح التنظيمية أو القرارات التنظيمية، ثم الاجتهاد القضائي. أما فيما يتعلق بالتسلسل الهرمي للقواعد القانونية الغير مكتوبة نجد في البداية العرف، ثم بعده المبادئ القانونية العامة في مرتبة أدنى. فبالنسبة للعرف لقد سبقنا أن تطرقنا إلى العرف باعتباره مصدر من مصادر القانون الغير مكتوبة، وهو تكرار اتباع الناس لقاعدة معينة في نشاط معين إلى أن يشعر وبأنها أصبحت ملزمة لجميع أفرادها. ثم المبادئ القانونية العامة les principes généraux du droit
règles de droit non confiées, contraignantes, caractérisées par le fait qu'elles ne figurent pas dans un texte écrit, هي غير موجودة في نص قانوني مكتوب, mais que le pouvoir judiciaire est celui qui la divulgue. السلطة أو السلطات المخولة للقضاء أو للعدالة هي التي تكون مصدر هذه القواعد القانونية الغير مكتوبة. هي ملزمة، تتميز بأنها لم ترد في نص مكتوب، ولكن القضاء هو الذي يكشف عنها فتقررها أحكامه وتصدر على مقتضاها. تتساوى هذه القواعد في المرتبة والدرجة مع التشريع العادي، والقاضي لا يلجأ إليها إلا إذا افتقد النص أو كان يوجد هناك نص غامض يحتاج إلى توضيح أو تفسير أو به نقص أو قصور يحتاج إلى الإكمال. إذن هي من حيث الدرجة تتساوى مع القانون العادي، لكنها من حيث التسلسل الهرمي تأتي بعد الأعراف باعتبارها قواعد قانونية غير مكتوبة. إذن كانت تلك أهم العناصر أو أهم المحاور التي كان ينبغي التطرق إليها من خلال هذه الحصة أو من خلال هذا الموضوع المتعلق بالتسلسل الهرمي للقواعد القانونية، لا hiérarchie des normes juridiques. سوف أترك لكم إن شاء الله الملف المتعلق بهذا المحور بأكمله ليتسنى لكم الحديث عن مختلف أو تناول مختلف جوانبه، وأيضا الجانب المتعلق بالغموض في التسلسل الهرمي خاصة فيما يتعلق بالقانون المغربي الوطني. إذن أشكركم أعزائي الطلبة والطالبات على حسن تتبعكم لهذه الحصة ومختلف الحصص السابقة، على أن ألتقي بكم إن شاء الله في حصة لاحقة مع محور جديد، وهو المحور المتعلق بالدولة وعناصرها.